لي شاسور القضيه هو الاولى قبل ما نبداو لي ديرو التيراج ولا اون بوست كوم دابيتي لي بغا التيراج يسمعو لي جون كي سون بور لو تيراج جو سور تيراج جو سور يلا لي بغا التيراج جو سور تيراج جو سور واحد جوج ثلاثه اربعه ثلاثه Les autres, on fait comme le docteur Mars, on fait comme d'habitude. On va poster. Vas-y, on niche. Après, et moi, on fait à mesure de les gens qui ont tiré. On choisit les autres qui ont passé dans les meilleurs postes. Ok.
شوف كل كاميرا جاي. ما تيري فيها؟ طيحوا فيهم ما عرفت. اسمعت انت القرطاسه تسمع. ما تدري خرج واحد وسطاف. او داس كاد الله يهديكم. اش كاد الله يهديكم او الدراري ومحمد. انا